شو بكم؟ شو بكم؟ طلعوني ازعل، وضحوا لي شخصيتي الطبيعية، ورجيوني اني بنطح. خذوا تصميم انطحك وحطوه اخي، ما بزعل، بس تحطوني هالقد cute والله العظيم شي بوجع القلب. انا لما بشوفني بهاي التصاميم ما بقدر اقول شيء غير انه يقبرني، يقبرني اللذاذه، يقبرني شو cute يعني. والله خسا شاربك واحد مثلك cute. اخوي بعرض اختي عيب. ها مثلا هي فايدة تسرد انه صار لها زمان ما شافت الشامي، فتحت بدها تضحك، شو بتعمل؟ احكي لنا انجليزي. اخوي شبك؟ ها شفت شلون فاضحيننا؟ فاكرين live الشامي انه هلا بس بنفوت نحن نخليه يحكي انجليزي وبنصفق له وبنضحك. شو بك اخي الشامي ولا مستر بين؟ خلص على الصوت. بحب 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 تتغزلوا فيني، تغزلوا فيني على الخاص، لا تشمسونا قدام البني ادمين والبشر. بيطلع علينا صيت ما حلو ولا؟